السلام عليكم. غادي نبداو شابيتر نيميرو 4 في فورماسيون ديال موس باوربوينت 2013 واللي العنوان ديالها ابليكي دي ترانزيسيون اي دي زانيماسيون. الوغ قبل ما نبداو هاد الشابيتر هاديها نعطيو نظرة عامة عليها، فهي شابيتر اللي كتهضر كامل على لي زانيماسيون اي لي زيفي في باوربوينت. كيفاش نقدر نعطي انيماسيون بالنسبه لي ديابوزيتيف، كيفاش نعطي انيماسيون بالنسبه لي زوبجي. وقبل ما نبداو نبغيو نعرفوا الفرق ما بين جوج ديال الحوايج. الوغ كما قلنا حنا غادي نهضروا على لي زانيماسيون، سي بيان. الوغ لي زانيماسيون عندنا منهم جوج ديال الانواع، عندنا انيماسيون دو ديابوزيتيف وعندنا انيماسيون دوبجي. واضح؟ انيماسيون دو ديابوزيتيف تتكون متعلقه فقط بالديابوزيتيف كامله، يعني هاد باج كذا البيضه كامله هي لانيماسيون ديالها انيماسيون دو ديابوزيتيف. اما انيماسيون دوبجي فهو لانيماسيون ديال المحتوى اللي لداخل، وكذلك انيماسيون دوبجي فهي كتكون من 4 ديال الحوايج: اباريسيون، اونفاز، ديسباريسيون اي موفمون. مفهوم؟ الوغ في هاد الفيديو اللي كيهمنا حنا هو انيماسيون دو ديابوزيتيف. Alors, appliquer des transitions entre diapositives. نشوفوا كيفاش نابليكيو des animations ou des transitions ما بين les diapositives. Insérer des transitions entre diapositives. Alors غادي نمشي لهنايا. Alors انا عندي هنايا هاد ليكزامبل هذا ديال البريزونطاسيون، بغيت نعطيها انيماسيون للديابوزيتيف، فانا كنمشي اونغلي ترانزيسيون وكنلقى فيها هنايا ترانزيسيون فيغ سيت ديابوزيتيف. يعني اش من انيماسيون انا بغيت نعطي لها الديابوزيتيف فاش تبغي تخدم. واضح؟ الو غادي نجي نافيغي هنايا نشوف انواع ديال لي زيفي اللي انا كاينين عندي انا هنايا، نختار منهم اللي انا بغيت ولا اللي انا عجبني. مثلا نختار مثلا هذا فوالا. تنشوفوا كيفاش لانيماسيون انها تستحيل. حتى لو انني درت يا اما ندير ابيرسي باش نعاود نشوف، اولا نجي ندير ديابوراما. فوالا. الوغ تنشوفوا بان طبقات عندي هنا واحد لانيماسيون على هاد ترانزيسيون باش انه يخدم. ولا لاحظتوا معايا هنايا تشوفوا بانه ولات حدا الديابوزيتيف واحد ليطوال، صافو دير ان هاد الديابوزيتيف ولات عندها اون انيماسيون دو ترانزيسيون. النقطة الثانية جيري بليزيور ترانزيسيون. الوغ باش انني نجيري بليزيور ترانزيسيون، مثلا انا عندي بزاف ديال لي ديابوزيتيف بغيت كاملين نطبق فيهم دي ترانزيسيون. لا ترانزيسيون فانا فاش كنطبقها فهي كتطبق في ديابوزيتيف وحده، ماشي كتطبق في كلشي. فانا الا جيت مثلا ديابوزيتيف نيميرو 2 ما غاديش نلقى عندها ابيرس، لانني الا درت لها ديابوراما فهي غادي تبان بشكل عادي، يعني ما عندهاش واحد ترانزيسيون. اما الا بغيت نطبقها فكل ترانزيسيون كتحمل انيماسيون مختلفه. الوغ هذه شفنا اش من ترانزيسيون عطيناها. الوغ نقدر نجي انا لهذيها ونعطيها ترانزيسيون وحده اخرى، مثلا نعطيها مثلا هذه. واضح؟ اولا نجي باش يبان لينا الفرق مزيان نجي نعطيها مثلا هذه. مفهوم؟ فانا بذلك حصلت هنا على كل ديابوزيتيف عندها ترانزيسيون بوحدها ما كتشبهش اللي قبل منها. ولكن انا الا بغيت كاع لي ديابوزيتيف يكون عندهم ميم ترانزيسيون، عندي جوج ديال الطرق. يا اما تنجي تنكليكي فوق اول ديابوزيتيف وتندير بوطون ديال كونترول اللي كاين عندي في الكلافي، تنبقى مرك عليها وتنسيليكسيوني هذه ونعاود نسيليكسيوني هذه. فدابا انايا الا مشيت واختاريت واحد ترانزيسيون باش انني نطبقو، غادي نلاحظ بان كاع لي ديابوزيتيف ولا عندهم ميم ترانزيسيون. انا ندير ديابوراما، هانتوما شفتو الديابوزيتيف الاولى فوالا، الديابوزيتيف الثانيه يعني ولا عندهم ميم ترانزيسيون. اي اونفان الديابوزيتيف الثالثه. سي بيان. اولا كاين عندي طريقه اخرى، نجي انا مثلا هنايا ونختار شي انيماسيون وحده اخرى ولا شي ترانزيسيون وحده اخرى. نختار مثلا هذا
سي بيان. ونقول ليه هنايا في جروب في اونغلي ترانزيسيون جروب مينوتاج غنقول ليه ابليكي بارتو. الوغ هنا هذاك ليفي اللي انا عطيت هنايا ولا ديك الترانزيسيون اللي عطيت هنا راه طبق دروك على كل شيء. الا جات دروك لهادي وقلت لها ابيرسي شفتو ميم ترانزيسيون اللي كان عند الاولى. واضح؟ هذا ما يتعلق ب لي gérer plusieurs transitions. اخر نقطه موديفي لي زوبسيون ديفي دين ترانزيسيون. اي ترانزيسيون تكون عنده اف ماشي كاملين مي كاينين كيلكو زيف اللي ما عندهمش دي زوبسيون ديالهم. الوغ لا جيت انايا في اونغلي ترانزيسيون افيك سي ديابوزيتيف وقلبت اوبسيون ديفي غادي نلقى عندي هنايا دي زوبسيون. مثلا نقول لي بانه بغيتو يبدا من الفوق شفتو تغير، او لا نقول لي مثلا ندوبا من التحت. الوغ انا تنحاول بيرسوناليزي لا ترانزيسيون ديالي بالطريقه اللي انا بانت لي مزيانه. كذلك يمكن لي نزيد صوت على هاد ترانزيسيون كما تنسمعوا فاش هو تيخدم حنا ما سمعنا حتى شي صوت. الوغ يمكن لي نجي في مينوتاج ونقول ليه هنايا عطيني واحد الصوت. الوغ انا اللي جيت هنا دروك وقلت لي ابيرسي الوغ ولينا تنسمعوا صوت تيرافق ترانزيسيون ديال الديابوزيتيف. يمكن لي نجي نعطيه المده ديال الوقت شحال بغيتو يستغرق ديال الوقت باش انه يخدم. نجي مثلا نقول ليه مثلا هنايا 5، فهو الوحده اللي تيحسب بها هي سكوند. الوغ نقول ليه ابيرسي غادي تشوفوا بانه تقال شي شويه ما بقاش كيف ما في الاول، اولا باش يبان لينا كاع فرق مزيان غنقول ليه هنايا 10. الوغ غادي يولي ترانزيسيون كيستغرق مده ديال 10 ديال الثواني باش انه يخدم. وقد ما قللنا القيمه قد ما كانت ترانزيسيون بشكل سريع. سي بيان. الوغ هنايا باسي اونتر دي ديابوزيتيف سويبون باسي على ديابوزيتيف سويبون. هني كيفاش انا بغيت ننتقل للديابوزيتيف اللي مورايا كما تنشوف هنا فهو عطيني مانيول. الوغ الا قلتيه ديابورامون هو بانت عندي الديابوزيتيف الاولى ما كنطالق للثانيه حتى تندير كليك في لاسوري. واضح؟ اولا نقدر نقول ليه هنايا ابخي كذا ونديكوشي هذيها ونعطيه مده ديال الوقت، يعني من بعد 5 ديال الثواني نقول ليه من بعد 5 ديال الثواني ننتقل ليا للديابوزيتيف الثانيه. فوالا نقول ليه دروك ديابوراما مع العلم انا ما غادي ندير لا كليك لا والو غنحسبو 5 ثواني. اي فوالا او ننتقل للديابوزيتيف اللي موراه. الوغ هادو هما اللي كانوا عندنا لي زوبسيون ديال لي ترانزيسيون. وشفنا اول تيب دانيماسيون دو ديابوزيتيف. فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوفو فيه انيماسيون دوبجي.